من حب زينب قد أودى بنا الوصب، وقد يجافيك إن أبصرتها العجب. حوراء في شفتيها إن بدت لعس يسبي الفؤاد، وفي أنيابها شنب. كأن مبسمها نور الأقاح على شتيت ثغر، ضحوك زانه الأدب. عجزاء هيفاء تمشي غير معجلة، بها يطيب أريف المسك والذهب. ما لي إذا ذكر الشيخ الفخامة في أرض إلى مثلها شوق ولا أرب. ما لي إذا ذكر الشيخ الفخامة في أرض إلى مثلها شوق ولا أرب. الغر يغدو حليما عند حضرته، يسكو فيسمو وإن لم يعله النسب. والماجنون إذا طافوا به وجلت قلوبهم خشية لله وانتحبوا. وذو المخافة بالشيخ الفخامة لا يخشى فتيلا وإن همت به النوب. أهل الفخامة أهل الله قد عرجت بهم إلى عارف الباري به الرتب. قطب الزمان ومعراج الأوان، ومن دانت له عجم الأقوام والعرب. هو الخليفة ينمي حب حضرته، بين الورى الدين والأخلاق والحسب. يظل من كفه السحاء منهملا العلم والحلم والأموال والنشب. يظل من كفه السحاء منهملا العلم والحلم والأموال والنشب. ما الجود إلا محاك بعض نائله، كما يحاكي نداه العارض اللجب. كأنما يستوي إن يلقى سائله في كفه الذهب الإبريز والخشب. كأنما يستوي إن يلقى سائله في كفه الذهب الإبريز والخشب. ولي حوائج قد أسلفتها عرضت، زيارة الشيخ في فوزي بها سبب. بقدر جودك لا قدر، ومثلك لا يرد بين يديه السؤل والطلب. لكنما راحة المهموم رؤيتكم، بها يهرج ضيق الصدر والتعب. أدام الله شيخ العارفين هدى، للناس تجلى به الألواء والكرب. صلاة ربي على الهادي وعترته والأولياء، ومن في فلكهم ذهبوا.